السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله قاع راكم لاباس، قاع راكم بخير، قاع راكم بغاية. جبت لكم اليوم هذا الفيديو، راني يعني نهضر معاكم ونسقسي عليكم. عندي مدة وزمان ما سقسيتش عليكم وما هضرتش، وهذا الفيديو اليوم جبته لكم، ويعني طاح مع يعني النتائج تاع الاختبارات والمعدلات تاع الولاد. اللي عندها الولاد كيما كيفي، عندي ولدي راني نستنى فيه في المعدل تاعه. اللي عندها الولاد يعني اللي يقراو وجابوا مليح وكاع ما شاء الله، الله يبارك عليهم ومزيد من النجاح والتفوق ان شاء الله. واللي ما داوش معدلات مليح، ماشي لازم يعني كاع التلاميذ كاع يجوا قاريين ولا كاع يكونوا هما الاولى ولا كاع حنا هذه امنيتنا كاع الناس تقرا، mais هذه حاجة ربي يعني وعن تجربه. يعني ماشي كاع اللي راهم قاريين راهم يخدموا، ومشي كاع اللي ماهمش قاريين ماهمش يخدموا. كل واحد وربي شعطاه، يعني كل واحد وربي شرزقه. يعني حنا نتمنوهم كاع يدوا مليح، وان شاء الله كاع يدوا مليح. واللي ما داوش مليح ما لازمش زعما يضغطوا الاولياء على اولادهم بزاف، هذا مكتوب ربي وحاجه ربي. نولوا للفيديو تاعنا اليوم. جبت لكم يعني ديتكم معايا التحويسه في المركز التجاري اللي حل جديد BTHA. يعني كنت باين ندير لكم من النهار الاول كيف فتح، من الايام الاولى، عنده شهر ونص هكا كيما حل. mais شفت كاع الاخوات ما شاء الله اللي عندهم قنوات هنا في ولاية سيدي بلعباس كاع حطوا عليها، ما قلت ما نزيدش انا نكثر، راهم حطوا الاخوات الله يبارك عليهم. بصح هاد المرة قلت معليش نحط يعني الطابق العلوي، يعني اللي ماشي بزاف صوروه، قلت نحطها انايا ونوريكم شراه عنده، ال meuble اللي راه عنده. يعني عنده من كل شيء الله يبارك ما شاء الله. حتى les prix هاني وريتهم لكم، وزعما ودرت يعني روحت عندهم نيشان صورت لكم les prix باش تشوفوا. يعني les prix كيما راكم تشوفوا يعني اثمان معقولة. نتمنى ان شاء الله تجوا تزوروه. اللي زاروه راهم شافوا، اللي ما زاروهش معليش يجوا يزوروه ويشوفوا. même عندها يعني في المركز التجاري عنده في الطابق السفلي، عنده في الطابق الاول ثاني، عنده ما نقولش عنده الفراش، الماعن، الكسوة، يعني ما كل شيء. ما قديتش نصور لتحت، كاين الغاشي بزاف. هذا الطابق اللي زعما لقيت راحتي صورت كيما نبغي، mais الناس بزاف لتحت. بصح ما تحسيش كاش نهار ان شاء الله نعاود نولي، بما انني نسكن غير حداه راني شاك نروح، ما تحسيش كاش نهار نروح ما نلقاش الغاشي، نعاود نصور لكم لتحت ونصور لكم ثاني الاثمان تاع كلش. هذه هي ان شاء الله برك يلقاكم الفيديو في احسن الاحوال. واللي نقولها لكم يعني ان شاء الله برك نكون راني نلبي لكم الطلبات تاعكم. وكاين اللي طلبوني على صوالح وما حطيتش، ما درت لكمش فيديو عليهم، الغالب ما نلقاش طلب تاعهم، ولا نلقى غير صوره ولا زوج، ما نقدش نحط فيديو عليهم. هذه هي ان شاء الله برك نكون لبيت لكم ولا راني نلبي لكم الطلبات تاعكم. وهذه هي، والى فيديو اخر باذن الله، وشكرا على وفائكم للقناة. شكرا.